فرحونا، ربي فرحهم، ربي يعطي لهم صحيحتهم السبوعه، فرحونا البلاد، ربي يعطيهم ويمنيهم. انا من بليده، انا جيت اليوم هنايا باش نشوف خاوتنا اللي جابوا لنا كاس وفرحونا، وانا قاعد معاهم قلب ورب. وش نقول لك، مازالت كحلوشه تاع الكاميرون، Coupe d'Afrique ان شاء الله بربي يا خويا نجيبوا 1 2 3، viva l'Algérie. اليوم رانا جايين نفرحوا ونستقبلوا في الابطال، الحمد لله يا ربي شرفونا، نستقبلوا في الرجال.